هي اليوم حمودي عم نحلو شعراته، عمو الحلاق محمود الكينج عم بحلو. ظبط له حلاقة عريس. حمودي مين عم يحلق لك شعرك؟ عمو محمود؟ انت تحبه لعمو؟ بدك حلاقة الأسد للنمر؟ كتير كتير بحبك يا عمو محمود. هيك؟ هيك. أي. هي رح نقص الفيديو. لا لا، نزل ايدك، نزل ايدك. تمام، نزل ايدك، نزل ايدك. أول شي كان حمودي بخاف من الحلاوة، بس هلا لا الحمد لله صار هو بده حمو محمود يحلو له شعره. كل ما يجي يظبط دقن أبوه بنط على الكرسي. مو صح حمود؟ ما بخاف حمودي، شطور، أسد أسد حمودي. بحط لك هلا like. شو وين؟ أول like بيجيك من عندي هلا. لا لسه، لسه ما خلصنا، حاج. لك هي الشغلة هيك؟ كيف؟ لا. شو؟ يا حمودي ما أحلى صار. بكرة بتكبر وبنقول لك أنت وصغير كنا أحلى، ما بتصدق. قول عجب صحيح؟ ياي ما أحلى شعراته لحمودي. طبعا ال king هو اللي عم بحلو له، يعني شي أكيد طلع الحلاقة غير. بعد حلاقة ال king ما في حلاقة. ياي تم شوي ومنخلص. تمام؟ لا لسه في شوي كمان. لا هاد عشان تصير حلو. ماي؟ ايه هاي ماي. ماي. ايه ماي مشان شعراتك، شعرات حمودة حلوين. حمودة مصدوم لسه. جماعة القناة محظورة من البث، بدنا لايكات وال share. محظورة من البث حاليا. ايش بو عمو؟ عم حللك شعرك؟ لا انا عمو. يلا سبت سبت، شي شعرك حلو. ايه؟ ايه سبت، يلا اتحرك، لا تعذبه لعمو. عمو. ايه سوي شعر راسك يلا. بصل لك شعرك بالمقص. حلو حلو أمور. ولهون بنكون وصلنا لنهاية حلقة طه. قولوا معنا نعيما. نعيما، نعيما. يعطيك العافية يا عمو. سلم ايديك. ايه يلا bye. Bye. سوي bye. Bye. Bye.